بص يا صاحبي، لو انت تسعيناتي زي حالتي او تمانيناتي او حتى سبعيناتي يبقى اكيد عاصرت فترة الصعود القوي للفيديو كليب، وده حصل من اواخر التمانينات ووصل لذروته في بداية الالفينات، لدرجة ان ساعتها لما الدش ابتدى ينتشر في البيوت بقى في قنوات مخصصة للكليبات المصورة، واي نجم كان بينزل بألبوم كل سنة كان لازم يصور منه اغنية او اغنيتين فيديو كليب. وعايز اقولك ان الكليب لو اتصور حلو كان ممكن ينجح الالبوم كله، وتحول الفيديو كليب لظاهرة واصبح ليه تأثير كبير جدا في عالم الموسيقى. فيديو قصير مدته 3 او 4 دقايق بتسمع فيه اغنية مع كام مشهد مصور وكأنك بتتفرج على فيلم قصير. وطبعا مفيش شك ان الكليبات شكلت جزء كبير من ذكرياتنا وبقت تفكرنا بالزمن الجميل وبتدخلنا في حالة نوستالجيا رهيبة. انا النهارده بقى جاي اخدك في رحلة للماضي، هعرفك فيها فكرة الكليبات دي جت منين اصلا وازاي اتطورت وبقت صناعة كبيرة جدا ومنتجين كتير بقوا يضخوا فيها اموال. وفي اخر الفيديو هقولك على كام كليب كده كانوا بصراحة بيأثروا فيها جامد وانا صغير وشكلوا جزء كبير من ذكريات الطفولة.